أني قبل لا يصير هجوم على الطاولة العراقية خليني أصور. طبعا دعوة كريمة من الفنان الرائع حسام الرسام والأخت الغالية شهودة. شكرا أبو آدم، شكرا أم آدم، والله عاشت إيد. لا فيديو هذا، أنا ما أحب الصور. شهودة من ايش قد صار لي؟ ايش قد صار؟ 11 سنة. 11 سنة صار أعرفها، بعدها مثل ما هي كيكة على قولة حسامية، شهد واحدة ما تنحمل، النوبة اثنين. بيتك عامر حبيبة، تسلمين، الله يحفظ لك حسام والأولاد، ربي يسعدك حبيبي. أبو آدم بيتك عامر، كثر الله خيرك، تسلم فدوى لعينك، الله يسعد قلبك. هذا مثل يقول لكم الدار ولنا البيت لكم والخلا لنا، يقولون. عاشت ايدك، تسلم، ان شاء الله بالافراح يا رب. البارحة شو مسويت البارحة؟ البارحة لعبنا بالاعدادات. انتوا وين رحتوا؟ يلا نشوف، يلا. يا قلبي يا قلبي يا امي، خليتي لهم ميك اب يا حياتي.